بنقول من هون من هذا المنبر تم السيطرة على روم أزعر محترم الملقب بهيبة الكوباني، عامل لي فيها كردي وعم تدافع عن الكراد. لك بن المنيوكة أزعر، بس توصل لمستوانا بن المنيوكة يطلع صوتك. يا خوي صور لي الادمنية وال owner مشان نسيطر على ال room بذاته. صوتك ما عاد بدي اسمعه بالموقع، تمام يا عامل لي هيبة كوباني يا بن المانيوكا. اشلخ طيز اختك. يلا بن المانيوكا، وصل عمك ابشنب الحمصي. تعا ابشنب الحمصي، تعا اطلع مايك يا عيوني. الله أكبر والعزة لله. تم دك الأكراد للمرة الثالثة بال room. الهيبة كوباني عامل حالك كوباني، كس أختك أخو منيوكا. ولك ابن الشرموطة، بس بدك تدق بالأشناب، عروف مين الأشناب ولك عرصة كوباني. شو كاتب لي شعار بالله هون؟ شو كاتب؟ لا تهرب، تاريخي يشهد نحن الكفو. والله أنا أشهد لك إنك كفو من صغرك. كنت بدي أعطيكم مايكات بس ماني admin، لأنه أزعر شمر كلسون أخته وهرب. قال كوباني، قال تعا فخامي محلي القي لك شعر. زعر بن المنيوكا، صوتك ما عاد اسمعه بالموقع، تمام؟ هي العيون أشناب حمص ولعيون الدستوري والسعودية ولكل شخص طلع وشلخ طيز أختك. شلوني معاك بين المنيوكا؟ لما الأشناب بدك تندق معاهن، عرف مع مين انت على ابن المنيوكا. بس توصل لمستوانا تعال ندق معانا، ماشي يا ابن المنيوكا؟ وعيون القمر الا نكلك اياها، بتاخذ وعد من هالشوارب الا نكلك عيون القمر وقدام عينك بالصوت والصورة. تعال بشنب، تفضل المايك لك. لك يا فخامي، بما انه كفو ما عاد في داعي نحكي معه، هذا الزلمه كفو من صغر وانا بعرفه. اعطونا صورته، ليك طلع على الصوره بشرفك هالمغولة، طلع على المغولة. قالوا ازعر قلبي قلبي وينك يا قلبي؟ قال ازعر، قال بفوت على الرومات بيقول له شو بك قلبي؟ انا ازعر ومعروف دوليا. انت معروف يا ابو شخه يا شخاخ، انت يا منغولي، بدي اخذك حطك اول الدبلان في الزاعه. الله يلعن كلسون اختك. تعال فخامي. بنرجع ومنعيد ومنكرر. عامل لي فيها هيبة كوباني؟ ليش ابن المليوكا انت من ايمت صرت هيبة؟ على قولة عمك ابو شنب، ما انت كفو من صغرك، وبس تعرف معنات انك كفو من صغرك تعال اللي تبقى. ماشي يا باسطية، بس تعرف شو معنات كلمة باسطية كمان وتعال لعندي اللي. ولعيون عمك الدستوري بدي ادحش لك بطيز بنات كوباني البوري. شلوني مع اختك يا بن المنيوكا؟ ولعيون عمك بوب واسد لبنان بدي نيك امك بال شو هي كانت دايره نتذكر، انا نطبق لك قافيه بن المنيوكا. لعيون الشباب اشلخ بطيز اختك سيخ كباب. ولعيون عمك رامي بدي نيك اختك. وين بدي نيك اخته؟ ما قلتولي. المهم، ولعيون عمك بحر بدي اشلخ طيز اختك. ولعيون كل شنب حمصي ولعيون كل شنب سعودي، تمام؟ بدي اشلخ طيز اختك بوشك، ما عاد بدي اشوفها بن المنيوكا. ماشي يا بن القحبة. وبدي خلي ليوش تحط صرميته تاج على راسك. شلوني معاك؟ هي نهاية الحلقة، هي نهاية الحلقة. تعال شنب، تعال. لنشيل السماعة. هيبة كوباني، ليش غيرت اسمك؟ كان اسمك أزعر محترم، ليش غيرت اسمك؟ هل أنت تشعر بالندم؟ لعيون عمك، أنت ما عرفت أنت يا فخامي، لعيون عمك رامي لانيك أختك بالصرامي هيك، بالصرماي بدي نيكا هيك، ضرب هيك على عشة هيك، ضرب ضرب أهل كهلاك ليصير أحمر مثل الدم يا أبو قرون. قلبي يعني أبوك عرصة ولك أخو المنيوكا. طلع طلع يلعن ديبك لو عارفك مغولي ما رفعنا فيك روم. إيه على شارب ابوك. تعال تعال فخامه، لكن المشكله ما في شوارب. هذا فرجيني تفيه، الله يلعنك، اخذ مقلب بحالك يا منغولي. طيب وانا بقول له كلمتين مشان ما نزل من كس اخته دمعتين. بتجي بتاخذ لك شعره من شعرات ايري بتحطهم على وجهك مشان تصير زلمه. هي وعد مني قدام الشباب، بعطيك شعره من شعرات زبي بتحط على وجهك بتصير زلمه. شلوني معك؟ ولعيون عمك صقر الحمصي بدي اشلخ طيز اختك. ماشي يا بن المانيوكا؟ والله لا شيخ خلك على كراد من ما انجبت. فردا فردا. وجدت التالي على الويب. تعال تعال بشرف تعال. لك يا فخامي والله مليت منه هذا عجي. هذا قال كاتب لي قال تاريخي يشهد اني كفو. ايه والله ونحن بنشهد لك انك كنت كفو من صغرك، انت وصغير كنت كفو، كنت تاكشلو. ما بتعرف انه كلمة كفو كان ياكلوا بزغره يا ابو خرا يا ابو قرود؟ لعمى بعيونك شو ندم، يخرب بيتك من مشيتك مبين عنك بتاكله. طب اذا في مجال تخلي عيون القمر ترفع فينا روم، لانه والله ارجل منك شكلا. فديتها انا من تحت. تعرف عمي. وهلا بننهي الحلقة تمام مع اخته لازعر، وتم تشريده من الموقع من برنامج يلا لايف. اشناب حمص واشناب السعودية واشناب لبنان واشناب حماه. ماشي يا ابن المنيوكا.